السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أهلا وسهلا بجميع الأخوة وجميع المتابعين أبناء حلب وأبناء سوريا وأبناء الثورة السورية المباركة. حبيت أظهر اليوم وأتواصل معكم لحتى أحطكم بآخر التطورات العسكرية وآخر التطورات الحاصلة في مدينة حلب وفي جبهاتها، والحمد لله رب العالمين في الانتصارات اللي حققوها الثوار على الصعيد العسكري، واخر التطورات الحاصله في مدينه حلب على جميع الاصعده. اولا راح ابدا من حيث انتهى الثوار الان في اغلب جبهات مدينه حلب. الحمد لله رب العالمين الآن وقبل قليل فقط تم تحرير تلة الحويز بشكل كامل، ومن خلالها تم تأمين منطقة تلة المحروقات بالإضافة إلى العامرية منطقة، وبالإضافة إلى عدة تلال، وتم تأمين طريق الحمد لله رب العالمين كمان إلى منطقة 1070 شقة المطلة بشكل كامل على حي الحمدانية. الآن هي جميع المناطق هي محررة، بالإضافة إلى كل المناطق اللي بتعرفوها أنتم من البارحة واللي قبله. اليوم بدأت المرحلة الثالثة من معارك مدينة حلب، وذلك بهدف فك الحصار عن أهلنا المحاصرين، وعن أكثر من 300 ألف شخص متواجدين داخل أحياء مدينة حلب المحاصرة، هن بحاجة أبسط مقومات الحياة. طبعا أهالي مدينة حلب رغم حصارهم ورغم كل الظروف اللي عم مروا فيها، إلا أنهم قاموا اليوم بتحرير كتلة من المباني متواجدة في منطقة الراموسة، وبهذه الخطوات بيكونوا شوي شوي عم يمشوا نحو المقتحمين، نحو قوات الثوار المتواجدين على أعتاب حلب الغربية. طبعا الثوار من داخل مدينة حلب عم يتقدموا، وبالإضافة إلى فصائل الثوار من جيش الفتح وفصائل عسكرية أخرى عم يحاولوا كمان فك الحصار عن المدينة. الآن بقي الفاصل بينهما هي كلية المدفعية بالراموسي وبعض المباني في الراموسي أكثر من نصفها. طبعا بحب أنوه أنه أكثر من نصف حي الراموسي هو محرر من سنوات وهو بإيدين الثوار، وحتى الآن يعني الوضع جيد جدا. بحب أنوه لأمور تانية، بأنه المعنويات مرتفعة بشكل يناطح السحاب. لربما هي أول معركة عسكرية أنا ذكرت فيها قبل اليوم بمنشورات، أول معركة عسكرية بيبكي فيها الرجال لعدم مشاركتهم، لأنه في أعداد كبيرة من المقاتلين ما كان لهم مكان للمشاركة بسبب كسرتهم. أنا شفت مقاتلين من حمص، مقاتلين من دمشق، مقاتلين من حماة، مقاتلين من إدلب العز جارتنا، مقاتلين من دير الزور، كلهم اجتمعوا في سوريا وحدة لحتى نحرر حلب بإذن الله. وبعد حلب أكيد هي حماة وحمص، وإن شاء الله حتى تحرير سوريا بشكل كامل. أما عن أحياء حلب المحاصرة الوضع الإنساني نوعا ما يعني جيد، أو هو ليس بجيد، لكن المعنويات مرتفعة على انه عفانين انه في لهم اهل واخوه راح يفكوا الحصار. اما عن احياء حلب المحتله فقوات النظام وميليشياته وميليشيات حزب الله وخصوصا شبيحه نظام بشار الاسد عم يحاولوا يقصفوا بعض قذائف الهاون، وعم يضربوا الرصاص بشكل عشوائي على منطقه الحمدانيه، وهذا بسبب ترويع المدنيين واخافتهم وسرقه بيوتهم. طبعا نحن ما اعتدنا الا على الشبيحه بانهم حراميه ومغتصبين لحقوق المدنيين ومغتصبين لحقوق الناس من 5 أعوام. هذا الشيء ليس بجديد، لكن نقلا عن الثوار ونقلا عن المدنيين ونقلا عن العسكريين والإعلاميين، أهلنا المدنيين متواجدين في مدينة حلب، بيوتنا بيوتكم وبيوتكم إلنا كمان. نحن كلياتنا واحد بإذن الله رب العالمين، ما حدا طلع من الثوار أو غيره إلا لحمايتكم، وإن شاء الله رب العالمين لحتى نحرر سوريا من نظام الطاغي بشار الأسد اللي عم يقتل أهلكم وجيرانكم في الأحياء الشرقية لمدينة حلب. إن شاء الله رب العالمين التحرير قادم لا محالة. اللي بشوف الأعداد واللي بشوف التجهيزات واللي بشوف الأعداد الكبيرة من المفخخات والانغماسيين ومئات العربات المفخخة والعربات المجنزرة من الدبابات، بإذن الله رب العالمين بقول النصر حليفنا بعد أن اعتصمنا بسبيل الله واعتصمنا بحبل الله، وكان الشباب كانوا كلهم على يد واحدة.
طبعا هي آخر التطورات العسكرية، والمرحلة الثالثة بدأت. العمليات العسكرية لن تتوقف حتى فك الحصار عن مدينة حلب. وبخصوص الممرات ما رح نحكي مثل الشبيحة، ما رح ينفتح ممر أو ممرين عن طريق القوات الروسية، رح نفتح 5 ممرات، وإن شاء الله رح نفتح حلب بشكل كامل أمام أهلنا المدنيين داخل مدينة حلب، وإن شاء الله ما رح ينضاموا. إذا حدا عنده سؤال حابب يوجه سؤال ممكن أجاوب عليه بشكل سريع. يعني آسف شوي لضيق الوقت ولبعض الأمور الأمنية. بخصوص ال 1070 شقة، بعض الناس عم تسأل 1070 شقة بشكل كامل إلنا. سيطرت الميليشيات على جزء ضعيف منها، لكن من شوي رجعون شباب بشكل كامل. أما عن تلة المحروقات، فتلة المحروقات الثوار انسحبوا منها قبل ما يسيطروا على تلة الحويز، لكن بعد سيطرة على تلة الحويز كل الأمور تمت بشكل كامل. الآن لربما كلية المدفعية الراموسي، ولربما مشروع 3000 شقة، ولربما الحمدانية، كل الخطوط مفتوحة أمام الثوار لحتى يوسعوا خط إمدادهم ويدخلوا بقوة إلى أحياء حلب المحتلة. وإن شاء الله رب العالمين لن تتوقف المعركة. أحد الشباب بيقول إنه رح توقف، إن شاء الله ما رح توقف المعركة حتى تحرير مدينة حلب بشكل كامل بإذن الله أولا، وبعزم الثوار ثانيا. بخصوص ما يحصل في أحياء حلب المحتلة، مثل ما ذكرنا انه عم بصير بعد التشبيح على المدنيين، اما عم يطالعوهم غصبا وبيغتصبوا بيوتهم، اما عم بصير حالات تهجير او ترويع. عن الراموسي مثل ما ذكرنا انه اكثر من نصفها هي إلنا من زمان، والحمد لله رب العالمين الان سيطرنا على مجموعة من الكتل. من هذا المنبر بتذكر دائما زميلنا وشقيقنا واخونا هادي العبد الله، وبنوجه له تحيه. نحن جميع اعلاميين مدينه حلب كنا نحن بنتشرف انه هو يغطي معنا المعركه، لكن للاسف اصابته، والحمد لله رب العالمين ان شاء الله اجره عافيه. تحيه من كل شباب اعلاميين مدينه حلب الى اخونا والبطل هادي العبد الله، وبنترحم كمان على زميلنا خالد العيسى، وبنشكر كل الاعلاميين اللي ازارونا حاليا في مدينه حلب، شباب اعلاميين مدينه ادلب وباقي الإعلاميين. هل هناك مؤشرات على توقف المعركة؟ إن شاء الله رب العالمين ما في أي توقف للمعركة، وحاليا أمور تمام. التقوا الجيشين مع بعض أو لسه ما التقى جيش المقتحمين، جيش الفتح وفصائل عسكرية أخرى مع المحاصرين في مدينة حلب. مثل ما ذكرنا بقي تقريبا 1 كيلومتر ونصف فقط، وبإذن الله رب العالمين يعني قريبا جدا باذن الله راح يلتقوا. ذكرنا اليوم ببوستات ونحن ناشرين انه الامور جدا جيده، والمعركه الحقيقيه لم تبدا فعلا. يعني ما بدنا كثير نبالغ، بس فعلا المعركه الحقيقيه حتى الان والتجهيزات ان شاء الله اكبر مما حصل باذن الله رب العالمين. المعنويات لا تسالني كيف، المعنويات ما شاء الله تناطح السحاب بشكل كبير كتير. مثل ما ذكرنا قبل شوي، في بعض الشباب عم تبكي لعدم مشاركتهم، لأنه في أعداد كتير كبيرة من المجاهدين والثوار هن مو مشاركين حتى الآن. بإذن الله رب العالمين رح نضل على تواصل ونضل نخبركم أخبار إن شاء الله رب العالمين، حتى فتح الطريق أمام أهلنا المحاصرين، وحتى تحرير مدينة حلب بشكل كامل. مخيم حندرات لواء القدس كل يوم عم يحاول يتقدم ويسيطر على أي نقاط، لكن ما شاء الله الشباب صامدين ثابتين من أكثر من شهر، والحمد لله رب العالمين ما حسنوا يتقدموا ولا يسيطروا على أي منطقة. أخبار الراموسي حكيناها. الله يحميكم جميعا. شكرا لكل من كتب، الله يحميكم. شكرا لكل الناس اللي خوفين علينا وعم تدعي لنا، وان شاء الله رب العالمين نحن اولادكم ونحن اخوتكم لحتى ننقلكم جميع الاخبار اللي بتصر قلب وخاطر كل السوريين الاحرار، حتى نطهر يطلعوا المحتلين من بلدنا، سواء كانوا روسيين او ايرانيين او عراقيين او افغانيين. إن شاء الله بركات بشار الأسد ما تركت ولا أحد من الميليشيات إلا وإجي قاتل الشعب السوري. تحياتي لكم جميعا، وبعتذر عن ضيق الوقت، لكن الظروف يعني ليست جيدة في محيطنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا تتابعوا الصفحة، وإن شاء الله رب العالمين أي تطورات رح نتواصل ونحطكم بالجديد أول بأول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.